12 مليون حبة كبتاغون، بالإضافة إلى نصف طن من الحشيش المخدر الآن ضبطتها قوى وزارة الداخلية في منطقة البادية السورية، بالإضافة إلى إلقاء القبض على بعض من المجرمين وتجار المخدرات في تلك المنطقة. بالإضافة إلى ذلك حزمة من الأسلحة التي كانت متواجدة لديهم، منهم قاذفة للRPG وأيضا أسلحة رشاشة كانت تستخدم في تلك المنطقة. وكما نلاحظ في هذا المكان حبوب مخدرة بمختلف الأنواع، والبعض منها مسجل بتواريخ بعام 2026، بالإضافة إلى أنواع أخرى من الكبتاغون والحشيش والحبوب المخدرة بالمجمل. الآن بعض من هذه الأكياس هي مجهزة للحمل على الأكتاف، وبحسب التحقيقات الأولية بأن هذه الشحنات من المخدرات كانت معدة للتهريب باتجاه المملكة الأردنية الهاشمية، وبالإضافة أيضا باتجاه دول الخليج. الآن قامت وزارة الداخلية بعملية ضبط الكمية بالكامل، ويتم إحصائها حاليا لإتلافها، وعمليات التحقيق جارية مع من تم إلقاء القبض عليه. وهنا يعني هذا الكف من عام 2024، يعني هذه البضاعة البعض منها أيضا جزء منها مخزن من أيام النظام الأسد البائد، ويتم إعادة يعني تأهيلها وتصديرها من جديد.